مرحبا بكم من جديد، مواصلين معاكم ومع ملفات الحقائق بالنسبة لليلة. وملفنا القادم نستحقوا فيه لشهادة شهود على الرقم اللي قاعدين نشوفوا فيه. إذا عندكم أي معطيات مطلوب أنكم تتواصلوا معنا في الحقائق حتى احنا نمدوها بعد ذلك للناس المعنيين وللسلطات المعنية. نحكي على ملف باش يهزنا واحد من القضايا اللي شغلت الرأي العام وقت اللي صارت. نرجع بكم إلى هذه الصور هذه. الحماية المدنية حاضرة، الناس قاعدة تصور في عمارة في الليل وقتها على خاطر الخبر يتحدث على العثور على جثة في واحدة من الشقق اللي موجودة لهنا. نعاود جريمة قتل في الناصرية. إذن الحديث على جريمة قتل في الناصرية اللي موجودة في صفاقس، واحد من الأحياء اللي موجودة في قلب صفاقس. في واحدة من هذه العمارات سوف يتم العثور على جثة اللي هي ترجع لي شابة صغيرة في العمر، وكانت موجودة في صفاقس في إطار أنها تخدم. نحكيو على سيدة هيفي، نحكيو على انتصار السعيدي، عمرها 17 سنة رغم صغر سنها، وتفهموا في التحقيق لأنها كانت تعمل في أحد المقاهي. دارهم يسكنوا في تونس، وهي بعد ما كانت تسكن بحذاهم منذ أشهر مشيت تسكن في صفاقس، ولكن غادي سيتم العثور على جثتها ولن يتم التعرف عليها إلا أيام بعد ذلك. تحقيق يصير، ما يتعرفش شكون وراء هذه الجريمة، لكن في الأثناء صديق يقول أنه كان يعرفها يحاول يتواصل مع العائلة قبل ما يبطل خوفا من أنه ينجم يكون مشتبه به. يقول أنه كان يعرف الضحية. نسمعوه شنو قال. أولا زي ما قلت لك كلمت لأن هي اللي نعرفها أن هي صاحبتها، وهي أن هي عايشة معاهم وقاعدة معاهم زي ما حكيت لي انتصار. كلمت سألت عليها، قالت لي والله ما ندري عليها، وديما هي تختفي 3-4 أيام وترجع للدار ومش عارفة شنو قصة زي. قلت لها باي تمام. وبعدين كلمتني قالت لي راهو بعتها بياماتك، كلمتني قالت لي راهو انتصار توفت ومش عارفة شنو، ولقاها مش عارفة شنو قصة زي هذه، فهمتي؟ شفت الأخبار أنا حتى أنا. قالت لي زي ما نقول، قلت لها باي شن يعني جو مالها وقصة زادي أمها وواحد وزي. قالت لي جو. قلت لها باي يعطيني إيميلها، يعطيني رقمها، نكلمها أمها نسأل عليها نشوفهم يعني نعزيهم قصة زي هذه. قالت لي لا راهو ما تكلمهمش، راهو على خاطر إن هم شاكين فيك ومش عارفة شنو علاقته السيد هذا باللي صار الانتصار؟ كيف ستتمكن العناصر الأمنية من تحديد من هو المسؤول على اللي صار لها؟ وينه هو اليوم أسرار انتصار؟ تحقيق حذامي البجاوي. ما اسمعني، أنا فديت من تونس. شو ماسك ببلاد الناس؟ يكلموا فيها عائلتها ما نجموش يتحصلوا عليها، حاولوا يتواصلوا معها أصحابها ما جاوبتهمش، حتى حد من معارفها ما نجم يوصل لها ولا يعرف حتى خبر عليها الأيامات. بنت 17 سنة اختفت وما لها حتى أثر. وبعد ما قضيتها هزت الرأي العام والعثور على جثتها شكل صدمة في 4 سبتمبر 2024. شو هكا؟ مرت وكان محل حديث وسائل الإعلام والتوانسة. جريمة قتل، العثور على جثة شابة في العقد الثالث من عمرها في منطقة الناصرية، تفطنوا لها الأهالي. فيقوا بها جيرانها بعد ما الريحة قوية، مشاو شكي وتم اقتحام المنزل. 3 شهور بعد اللي صار، الحقائق الأربع توصل المعطيات جديدة حول اللي صار الانتصار.
شكون هي الطفلة هذه؟ شنو حكايتها؟ وشنو باش يخبي اختفائها؟ انتصار السعيدي 17 سنة، عاملة في مقهى، أصيلة ولاية القصرين ومقيمة مع عائلتها في تونس. ذاتها باهية يعني، عاقلة متربية مع العباد الكل، ما تعملش مشاكل يعني، ما عندهاش زايدة الكل. ما اسمعني، انا فديت من تونس فورماسيون تو نعملها، وقت اللي نعملها نحب نمشي لصفاقس بحذا عمتي عايشون. يا بنيتي عليه وين ماشي لصفاقس بنيتي؟ تخليني متحيرة عليك ومتشغش عليه، اش مهزك لبلاد الناس؟ انتصار وبعد انقطاعها عن الدراسة قررت تمشي لصفاقس وتستقر فيها، ورغم صغر سنها شدت صحيح وطمنت أمها إنها عندها برشا أقارب في صفاقس، وهذاك اللي صار. وصلت انتصار لصفاقس وقعدت مدة بحذا أقاربها. أول مرة كيفاه مشيت ما كانش تعرفها جملة يا صفاقس. بنت عمتي هزتها برامو، مشيت معها وقت العرس قريبنا وكل، قعدت عجبتها البلاصة، كل مرة تمشي وترجع، كل مرة تمشي وترجع، تمشي وترجع، هيك لين استنست بها وولات تقعد مع بنت عمتي. لكن بعد فترة استقرت مع صاحبتها في دارهم وولات تسكن معاهم. نعرفها ساكنة في الدار مع العائلة هذه، وأخت عمها ما نعرفش اسمها حتى في المركز قالوا اسمها ما ركزتش معاهم. هما ساكنة في دارهم ديجا، هي ما مشيتش حتى البلاصة. خدمت في مخبزة في طريق قرمدة، من بعد خدمت في ريستوران، لكن المدة الأخرى ولت تخدم سيرفوز في قهوة وساعات تشد الكيسة. لكن الغريب إنه نهار 27 أوت انتصار باش تختفي ويفقدوا عائلتها التواصل معها. آخر أثر لها هو اتصال جمعها بواحد من أصحابها علمته فيه إنها خارجة من الدار باش تشري عشاها وتروح، لكن من وقتها وبنت 17 سنة مفقودة وتليفونها مسكر. عائلتها بدأت تتحير بما إنه انتصار متعودة يومياً تطلب أمها أبيل فيديو وتقعد تحكي معها. كيف عرفت لي أختي مفقودة؟ عندها 4 أيام 3 أيام اللي حكينا معها كيك. أختي مغرومة برشا بالإنستغرام التيك توك، ديما تعمل فيديوهات، ديما تهبط. امبوسيبل هذه تقعد نهار ولا نهارين في جورة بعضها ما تهبطش ستوري على انستغرام ولا فيديو على تيك توك، امبوسيبل. أمها وأخواتها اتصلوا بأقاربهم في صفاقس، لكن علموهم إنه انتصار ما زارتهمش من أيامات وما تواصلتش معاهم. أي أنا صاحبتها اللي ساكنة معاها في الدار. اسمعني أختك راه عندها 12 يوم جمعتي مفقودة، ما فماش، يجوا شوفوا أختكم يا أختي، يجوا تفقدوها. كلمتني صاحبتها قالت لي راهي أختك عندها 12 يوم مفقودة ما جاتش للدار، لوجت عليها في صفاقس كله ما لقيتهاش. قالت لي قلبت عليها صفاقس كله ما لقيتهاش، سألت صاحباتها الاخرين، سألت العباد اللي يعرفوها واللي يعرفونا ديما مع بعضنا، سألت البلايص اللي تخدم فيهم، قالت لي ما حرفيا صفاقس الكل قلبتها عليهم. قلت لها كيفاش عندك 12 يوم عندها 12 يوم مفقودة، وقت اللي هي كلمتني قبل ب4 أيام ديجا تعمل انت وياه في قهوة، تستنى في اختك الاخرى تكمل خدمة تروحوا كلها مع بعض. الحكاية بدأت نهار 4 سبتمبر. جار يعلم جاره انه فما ريحة خايبة خارجة من داره. اسمعني، عندي مديدة نشم في ريحة في دارك، مادامك تكري فيها انت يجي اعمل طلع على دارك. هذاك علاش مولا الدار باش يمشي على عين المكان. لكن صدمته كانت كبيرة أول ما باش يدخل ويلقى جثة بدأت تتحلل وملامحها ماهيش واضحة في وسط الدار. هذاك علاش باش يعلم الوحدات الأمنية. العائلة ما صدقتش إنه الجثة اللي تلقات تكون جثة بنتهم، خاصة إنه انتصار تواصلت معاهم من أقل من 12 يوم. خوات انتصار باش يهبطوا إعلان ضياع على مواقع التواصل الاجتماعي، لعل انتصار تظهر وإلا حد يكون شافها
يبلغهم ويطمن قلبهم. يكلموني في التليفون، البنات يحكوا نوع وامهم تحكي نوع. ديجا حتى كي خرجنا لهم كي يجوني قدام المركز امهم تقول انتصار راهي عايشه مع بناتي، ذيك بنتي واحده من بناتي، وطفله واختها تقول راهي قاعده معانا كيريه معانا، والاخرى تقول لها راهي مره تجي مره تمشي. وبعدين كي انا شديت فيهم صحيح، قلت لها انتصار ماهيش عندها 3 شهور ماهيش قاعده عندنا. 3 شهور مش قاعده عندها وانا نحكي معاها كما عندهم هم. وقت اللي تلفت لي كام معاها هما. لكن مش هذا اللي باش يصير، والوحدات الأمنية باش تتواصل مع والدة انتصار وتطلب منها باش يعملوا التحليل الجيني ADN باش يعرفوا هل أنه الجثة اللي تلقات هي نفسها جثة انتصار بنتهم، ما أنه زادة الطفلة اللي تلقات لابسة منقالة واكسسوارات تشبه برشا للي متصورة بهم انتصار في بعض صور لها. هوني آمال العائلة في العثور على انتصار حية باش ينقص وباش يتفقد تماماً بعد صدور نتائج الADN، بما أنه الجثة اللي تلقات في وسط دار في عمارة في الناصرية هي جثة انتصار. غموض كبير حول مقتل انتصار بنت 17 سنة، جريمة قتل اتعدت الروايات فيها وتضاربت. حذامي البجاوي عديدة هي النقاط الغموض اللي زادت عقدت من الملف متاع المرحومة انتصار، منها مثلا المتعلق بحكاية الاتصالات هذه اللي تلقات في تليفونها. شنو هو الحكاية بالضبط؟ بالفعل حمزة، أول حاجة عنا محادثة صارت على الواتساب تلقات في هاتف الضحية فيها حاجتين غريبة. المحادثة هذه صارت نهار 29 أوت، وقت اللي الضحية اختفت نهار 27 وتليفونها تسكر، عاودت حل نهار 29 جاوبت على الميساج هذا اللي نقراو منه قداش الشهر إيجار، تقول له نشوف ونقول لك تمام ما تنساش باهي باش تقعد الشهر أنت وشكون باش تجي، يقولها أنا وأمي وأم باهي تنشوف غدوة ونقول لك. وزادت سويعات بعثت له كابتور من فيديو نتاع الدار باش نشوفوها، يعني على أساس مصورة الدار ولا فما شكون صور لها الدار وبعث لها الفيديو. بالفعل المحادثة هذه صارت بين انتصار وشخص تعرفت عليه في قهوة، هو وأمه جات أمه لصفاقس للعلاج، وولات من وقتها تطورت علاقتهم ويتواصل معها كي يحب يكري دار. دونك هذه الحاجتين الغريبة في المحادثة هذه. ثاني حاجة حمزة، طريقة الكتابة هنية ما فما حتى غلطة، والمعروف على انتصار إن هي تكتب بالعربي أما تكتب بالغلط. هوني كما نقرأ ما فما في إجاباتها حتى غلطة تقريبا. الحاجة الثانية حمزة، النقطة الثانية اللي هو شخص آخر صديق انتصار كان ديما يتواصل معاه، هوني العائلة شكوا فيه خاطر وقت اللي خارجة باش تشري عشاها نهار 27 تواصلت معاه هو، الشكوك الكل توجهت ليه هو. نسمعوه شنو قال لنا. أو زي ما قلت لك كلمت إن هي اللي نعرفها إن هي صاحبتها وهي إن هي عايشة معاهم وقاعدة معاهم زي ما حكيت لي انتصار. كلمت سألت عليها قالت لي والله ما ندري عليها وديما هي تختفي 3-4 أيام وترجع للدار ومش عارفة شنو قصة زي. قلت لها باي تمام. وبعدين كلمتني قالت لي راهو بعدها بأياماتك كلمتني قالت لي راهو انتصار توفت ومش عارفة شنو ولقوها مش عارفة شنو قصة زي هذه، فهمتي؟ شفت الأخبار أنا حتى أنا قالت لي زي ما نقول. قلت لها باي شن يعني جو ما لها وقصص هذه امها واحد وزي. قالت لي جو. قلت لها باي يعطيني ايميلها يعطيني رقمها نكلمها امها نسال عليها نشوفهم يعني نعزيهم قصص زي هذه. قالت لي لا راهو ما تكلمهمش راهو على خاطر ان هم شاكين فيك ومش عارفه شنو. يعني هو شكوا فيه خاطر في باله موجود في تونس، ما هو مبدئيا وقتها كان غادر تونس. احنا تاكدنا حمزه انه غادر التراب التونسي نهار 24 وقعد يتواصل مع انتصار بالواتساب، واخر محادثه بيناتهم نهار 27 وقت اللي علمته انها هي باش تمشي تشري عشاها. من بعد كي سمع بالحادثه حاول يتصل بعائلتها لكن صديقاتها خوفوه قالوا له ما تتصلش لانه العائله شاكه فيك. واضح. العائله زاده لي من الحاجات اللي مستغربين منها أن وفاتها جات تقريبا بالضبط مع التاريخ اللي كانت تحب تروح فيه. بالفعل حمزة، هي أمها كانت في القصرين، علمتها أنه باش يتقابلوا مع بعضهم في تونس آخر أوت، لكن آخر أوت توفت. نسمع مع بعضنا والدتها شنو باش تقول لنا. على أساس أثناء باش نعاودوا لها كونترا آخر تعمل تدخل نبدلوا روتيل آخر تدخل تعمل باتسيري،
هذاك المفاهمة نتاعنا ديجا هيك في آخر أوت نتفاهموا، قالت لي باش نروح آخر شهر باش نرجع نقرأ. قالت لي سي ما عادش باش نبقى في صفاقس، راني باش نروح. الوقت اللي قررت باش تروح فيه ماتت فيه. شنو هي السر وراء الموتة نتاعها ما نعرفش. واضح. شكرا جزيلا حذامي. على كل حال رغم كل هذا الغموض إلا أنه اليوم عنا معطيات جديدة في الحقائق اللي نجمنا نتوصلوا بها لشنو صار في الساعات الأخيرة في حياة انتصار. كيفاش توفيت وعليش كانت موجودة في الدار هذه؟ نحب نعرف بنتي كيفاش ماتت، نحب نعرفها كيفاش ماتت. ما مذبوحة، ما مضروبة. العباد البرا واحد يحكي يقولك مدغور، واحد يقولك مذبوحة، واحد يقولك معناها جثة متعفنة متحلة. نحب نعرف، من حقي نعرف أنا بنتي كيفاش لقيتوها. المعاينة الأولية للجثة من قبل الطب الشرعي يقول إنه الوفاة صارت بضعة أيام قبل تاريخ اكتشاف الجثة، يعني قبل 4 سبتمبر بأيامات، من غير ما ذكر تفاصيل أخرى. أنا كان عندي أمل في الطبيب مشيت لها حكيت معاها ما أعطتني حتى إجابة. من الآخر قالت أنا ما نجمش نحدد لك تاريخ الوفاة. جثة عندها 4 أيام ولا 5 أيام ولا 6 أيام الله أعلم. الماكس مدام 27 حياة يعني قديش 3 أيام و4 أيام 7 أيام. هاي 7 أيام الطب الشرعي ما نجمش يحدد تاريخ الوفاة. تتعذر معرفة تاريخ الوفاة، يبقى تاريخ وفاة في المطلق. نمشي لهم يقولوا لي تونا نشوفوا مع طبيبة تعمل لك تاريخ وفاة تقريبي. لكن معطياتنا تأكد إنه انتصار متعرضة لعنف كبير في كامل بدنها، كما متعرضة لعدة طعنات بآلة حادة على مستوى الرقبة. علاش باش يقتلها انتصار؟ شنو هي العلاقة اللي عندها معاها باش يقتلها؟ انتصار مترينية، أنا باش يضربها واحد. أنا نعرف راجل باش يضرب يخنق يرمي من بلاصة ضربة قوية مش كيما نتاع طفلة. هي مضروبة 3 ضربات على راسها، هي راسها من تالي مدغورة في رقبتها. مرة يقولوا مذبوحة، مرة مدغورة في رقبتها، عدة دغرات يعني مش دغرة واحدة. وأثرهم. علاش تقتلت انتصار؟ وشكون ينجم يكون القاتل؟ باش نفهموا أكثر اللي صار لها لازمنا نرجعوا لكيفاش كانت عايشة انتصار في صفاقس. أوت 2024 في واحدة من المقاهي في الناصرية قلب مدينة صفاقس، انتصار تخدم سيرفوز توا عندها أشهرة. نهار 16 أوت نحكي معاها تخدم في القهوة. أنا نحكي أنا وياها حل كام حاطة، قالت لي ما هاني على الكيسة، ما هاني نخلص على العباد نسمع فيها. يخشني قلت لها تخدم في الستو، قالت لي لا راهي قهوة. هي صورت لي ورتني ها هي راهي قهوة. بحكم خدمتها في القهوة وتردد برشا أجانب اللي يجيوا لصفاقس أساساً للعلاج، فإنه انتصار وليت زيادة وسيطة وتسمسر في كريان الديار، ومن غادي تكونت لها برشا علاقات من الناس اللي فركسوا على كريان الديار البضعة أيام ولا أسابيع في صفاقس. الحقائق الأربع توصل إنه آخر شخص كري الدار اللي تلقات فيها انتصار مقتولة غادر التراب التونسي بعد ما صارت الجريمة. تمكنت الوحدات الأمنية من تحديد هويته وإصدار بطاقة جلب دولية في حقه بعد ما تبعوا موضوع الكرية اللي استوصت له فيها بوه من مولا الدار. صحيح اللي اليوم فما شكون مدرج بالتفتيش في علاقة بجريمة القاتل هذه، لكن برشا غموض حول قضية مقتل انتصار. شكون كتب الميساج اللي تبعث من تليفونها نهار 29 سبتمبر وقت اللي كانت مفقودة؟ هل كان وجودها في الدار هذا طوعي وإلا تم استدراجها باش تتنفذ فيها الجريمة؟ وعلاش آخر شخص تواصل معاها ويأكد إنه بريء ما توجهش للأمن باش يفيدهم باللي يعرفوا على الموضوع؟ يبدو أنه جريمة قتل انتصار باش تقعد فيها الأسئلة أكثر من الأجوبة في انتظار أنه يتم إلقاء القبض على المتهم الرئيسي في الجريمة. هذا إذن اللي نعرفوه في علاقة بهذه القضية اللي وقت اللي صارت 3 أشهر التالي شكلت صدمة للرأي العام. بنية صغيرة عمرها 17 سنة يتقصف عمرها، تتقصف أحلامها،
بعيدة على دارهم نحكي على انتصار السعيدي تحضر بحذايا الوالدة متاعها مدام دولا صويفي. مرحبا بك. لو البركة فيكم مرة أخرى. عايشك ربي يحفظك. مدام دولا نحب نبدا معاك من نقطة تساؤل متاع برشا قبل ما نجي للجريمة اللي برشا اللي قالوا بنية صغيرة عمرها 17 سنة علاش بعيدة على دارهم. هذا الكل دارهم في تونس وهي في صفاقس وماشية تخدم. علاش نيم هزها انتصار لصفاقس؟ هي أول حاجة صفاقس ما تعرفهاش. هي مشيت أول مرة مشيت مع بنت عمتها. أي مشاو في عرس وقعدت كل مرة تمشي وتجي. عجبتها البلاصة. جينا احنا كي سكنت في تونس. كنت قاري في الحرة. دخلتها باش تعمل فورماسيون. دخلت تعمل فورماسيون. شو كنت تحب تعمل انتصار؟ هي كانت تحب تعمل باتسيري. اي انا دخلتها كويزين خاطر هي نيفو نتاعها ضعيف في الفرنسي. إذا تبدا بالطبخ تعمل طبخ ما مش كيما مش كيما الباتسيري كيما الكويزين. معناها الباتسيري كل شيء فرنسي واحد كويزين معناها غارد مونجي معناها حاجه سهله. صارت لها حاجه سهله. فهمت؟ هذا في تونس. قراتش ولا ما كملتش قراءة؟ لا في زيرو ما يقراوش يعملوا يعني ياخذوا كونترا يعملوا ستاج في الاوتيل بعد العامين باش يعدوك. عملت مدة في الاوتيل وبعد خرجت. قالت ما عادش نجمها يزي ما عجبتنيش الفورماسيون هذه باش يلزمني نعاود فورماسيون اخرى. في البريود هذيك انا وقتها عندي مشاكل نتاع كنت كاريه لوكال محل تجاري نخدم فيه وكل شيء. عندي مشاكل فلوس ومشاكل صحيه تعبه صحتي تعبه كل شيء. خليتها في الدار. قلت لها ما عادش تمشي حط البلاصه ابقى انت واخوك. عندي ولدي صغير واختها هي اللي تخدم علينا عائله كامله. قلت لها اقعد انت واخوك في الدار. انا وقتها روحت للبلاد. كي روحت للبلاد توليت بريود 15 يوم. كلمتني اختها قالت لي انتصار راهي كلمتها بنت عمتها راهي هبطت لصفاقس. راهي مشيت بحذاها على اساس زياره تو. هاي ديما تمشي وتجي تمشي بحذا بنت عمتها. كلمتها قلت لها روح. قالت لي انا بحذاها عادي يعني انا بحذا عماتي نطلع على عماتي. عندكم الاقارب في صفاقس؟ من اهل بوها كلهم في صفاقس. كلهم في صفاقس. قالت لي يعني نمشي بحذا عماتي كل مره بحذا واحده ونروح. بعد قعدت مده كل يوم روح يعني ما عادش تقعد يجي اقعد لهنا ما نحبهمش يخدموا. انا معنا كي باش ندخلها تخدم تعمل فورماسيون. قلت لها باش تدخل تخدم في تابع الفورماسيون ما كانش لا. قالت لي اني دبرت لي صاحبتي خدمه في كوشه اني نخدم في كوشه ما عادش تخدم حاصيل كسحت راسها. قالت لي وقعدنا فيما تخدمش فيه. قالت لي لا أنا مش نخدم بريود هذيا يعني نحب ناخذ حاجات ونروح باش نلقى باش نقرا وكل شيء. وقعدت بريود هذيك بحذا بنت عمتها تمشي وتجي. جيت بحذايا في قبل رمضان بجمعه. جيت بحذايا مريضه وقتها. جيت تطلع عليا وقالت لي مارا ومولا الكوشه قال لي كمل معايا الشهر هذا ومعناها رمضان ما تخلينيش في رمضان. كمل معنا رمضان وروح على روحك. انا ما حبيتش نضغط عليها برشا يعني باش كي تمشي ترجع مش هكا اللي كتضغط الكبس. وليت خايفه فرد وقت لا تكبس عليها برشا لا تولي وهي في عمر معناها سن حساس وكذا فكنت خايفه شويه لا بالضغط ولي سونسيبل برشا. هي في ساعه تجي تبكي في ساعه تغضب في ساعه. فهمت؟ مشيت هذيك قالت لي لا راه باش نكمل وروح معايا. وبعد نروح. بعد نروح. شنو تعرف على علاقاتها في صفاقس؟ عرفتي صاحباتها اصحابها الناس تتواصل معاهم؟ شو انا صاحباتها اللي نعرفهم اللي على اللميات نتاعها اللي على الفيسبوك يعني ما عارفه سطحيا انا نعرف فيهم ما تواصلتش معاهم. ما كنتش تعرف مع شكون عايشه في صفاقس؟ مع شكون يعني نعرف مع العائلة هذه خاطر كي نحكي أنا وياها كام توريني ها هي في دار صاحبتي هي هذه أختها ديجا فرد شومبر واحدة ونحكي معها كام تقول لي ما أشوف شكون بحذايا هم صاحباتي بحذايا. فهمت كيف؟ هل كان في بالك بالنشاط الآخر اللي احنا حسب الشهادات فهمنا اللي هي تعمل فيه اللي هو عبارة سمسرة معناها تستوسط لشكون باش تكري الشقق
قالتلكش عليه النشاط؟ ما حكيتليش. عمره ما قالتلك عليه؟ ما حكيتليش. اللي حكى لي شخص اخر. اي قال لي بحكم امي عرفتها في القهوه. أي. تعرفها يعني امه واخته يجيو يعديوا في صفاقس هما. تعرفت عليها امه. قالت له نحن نستغلوا فينا وكل شيء. شوف البنيه هذه معناها باين فيها ثقه وكل شيء. شوفها هي تعرفش شكون مثلا يكري ديار تشوف لنا دار باش نقعدوا فيها شهر. أي. هذا الولاد هذا بعث لها ميساج نهار 27 اوت. أي. هي تليفونها تسكر نهار 27 اوت 10:30. باهي قاست من الكونيكسيون جمله. اللي جاوب على الواتساب نهار 29 بالضبط، نهارين بعد ما هي التليفون مسكر. نهار 29. لكن المساجات اللي يوصلوا ماهيش كتيبه نتاع بنتي. هذا هو. ماهيش بنتي اللي قاعده تكتب. هذا انا بنتي نعرفها كي حتى عربي فصحى تكتب بالغلط. ساعات نبدا نتناقش انا وياها مثلا يوصلني ميساج نقول كيفاه علاش تكتب هكاك؟ علاش الورك الميساجات وشفناهم في التقرير صحاح معناها صحاح بالعربي النورمال صحاح. انت بالنسبه ليك ديجا هذاك شكيت المجرم هو اللي كان يكتب في بلاصتها؟ انا هذاك اللي شاكه فيه يعني اللي هما قلت له هو قاعدين يحكوا بتليفونها ديجا تليفونها تسكر ميسنجر الانستغرام هي مستانسه تهبط يوميا تهبط ستوريات ما ديما كل يوم. انا ديجا اختها نقول لها شوف اختك هبطت شي حاجه. امي معايا ما كان شوف اختك هبطت شي حاجه. في الليل نطلبها في النهار نطلبها وقت اللي تخدم في القهوه نطلبها كام فهمت ما تحصلش عليها في النهار نحكوا في الليل كام. نهار 24 اوت نحكي انا وياها الماضي ساعه غير ربع. 24 هذا نهار 24 اوت نحكي انا وياها الماضي ساعه غير ربع نتاع الليل. ومن بعد باش تختفي مش باش يجي لبالكم بتاتا خاطر اول ما باش تسمع باش يحكيوا على جثه القاتل مش باش يجي لبالكم بتاتا ما كومش باش تربطوا ما بينات اختفاء انتصار وبينات الجثه اللي تلقات في صفاقس حتى الوقتيش. احنا نهار هي الجثه تلقات نهار 4 سبتمبر. احنا بعد نهار 5 نهار 6 طلبتنا صاحبتها قلت لكم راهي مختفيه. طلبتنا صاحبتها كلمة أختها بعثت لها مساجات على الانستغرام. أنا كتبت لها ري انتصار اختفيت عندها جمعتين نهاري عندها جمعتين اختفيت وراو الحاكم لقى جثة في العمارة هذه وراي ممكن تكون أختك والجثة هذه راي ما عندهاش هوية. قلت لها كيفاه يعني هي كيفاش انت كيفاش عندها جمعتين واحنا نحكوا احنا وياها نهار 25 26 24 يعني 27 لنهار 27 كيفاه عندها جمعتين ها حتى يعني المده ما تجيش بالحساب ما تجيش قلت لها طمنتوا انتم من غادي يعني بالحساب ما يقابلش بالحساب. وزاد انا كي شفت انا بقيت نسال معنا علاميتها نتاعها قالوا لي لا راهي فما وحده راني كي سالنا راهم قالوا وحده من القروان وراهي في ال 25 سنه وهكا انا معنا قاعد عندي امل اللي نطلب في الناس. صحيح هو من الاول تقال انها بنيه في الثلاثينات من عمرها. اول ما تقال لنا اول ما خرج الاخبار بنيه في اواخر العشرينات في الثلاثينات من عمرها. بقينا نسألوا مشيت كي بنتي روحت 4 متاع العشية كي سمعت الأخبار هذا هبطت هي وأختها لصفاقس وقتها مريضة حتى كي نمشي يقودوا فيا ما طايحة على مسلاني ما نجمش اللي نمشي. قالوا لي ما اقعد انت مريضه وما ماكش باش تعرف حتى بلاصه تو نمشوا نحن نسالوا ونمشوا وحدها غادي بنويت عماتي وكل شيء تو يعني تو نلوجوا عليها نحن انت ما غير ما تتعبكم فما حاجه نكلموا. بقيت نتواصل معهم حتى اللي نلقاهم هابطين. انا بعثت لي بنتي الكبيره كابتير قالت لي ما هم هابطين على تيك توك الله يرحمك يا انتصار. كيفاش قلت كيفاه شكون اللي هبطها؟ انا اللي هبطها هو عنده علم بالحكايه يا اخي اللي توا احنا ما زلنا حتى العائله ما في بالهاش. العائله ما في بالهاش والحاكم بيدو يفركس ما يعرفش وما زلنا ما عملناش لا ديان وهم هابطين الله يرحمك يا انتصار. قلت بنتي قلت اعطيني نمرو صاحبتها هذه العائله اللي تسكن معها اعطيني رقمها. طلبتها قلت لها كيفاه احكي لي كيفاش انتصار اختفيت وكل شيء. قالت لي والله هي انتصار راهي اختفيت وما عندها جمعتين ما جتناش يعني ما هيش معانا. قلت لها كيفاش هي ما هيش معاكم ونهار 24 نحكي معاكم انت
في داركم، يعني في نفس الشومبر. كيفاش احكي لي؟ انا ما حبيتش انا نعارضها حبيت هي تحكي لي كيفاش، فهمت؟ انا مشيت معاها في الموضوع انه انتصار هي الميته. هي قلت انا انتصار ماتت، انت شكون قال لك؟ كيفاش عرفت؟ كيف الحكايه بالضبط؟ قالت والله انا حسب ما نعرف راه عندي شكون يخدم في الامن بعث لي تصاور يعني، وهي انتصار ملا يعني وهي عرفتها؟ انا عرفتها، وهي عرفتها من خاطر كان صعيب التعرف عليها المرحومه بحكم وضعيه الجثه، وتقال لنا انه تعرفوا عليها خاصه من منقالتها من بعض الحاجات اللي كانت لابستهم في الاول، هكا ولا اللي تلقاو تصاورها؟ احنا ما ورونيش حتى الجثه، ما خلونيش نشوفها. ما خلاوكش تشوفها؟ ما قالوا لي لا، اللي تعمل لاديان وتستنى لاديان من نهار السبت حضرها نهار 10 سبتمبر، نهار 3 نصف نهار. حاولت باش نمشي نشوف الجثه، قلت ما خليني نشوفها مهما يكون، نشوفها بنتي نعرفها. اي بيان سور. قالك لا، قال لك وكيل جمهوري، قلت لا ما تشوفش، كان باللاديان. باهي بعد قالوا لنا مشوها ومشوها. ممكن زاد حبوا يحميوك من ممكن من صدمة المشهد، إلى أن سمعنا من بعد بالتفاصيل لأنه كان من الأول صعيب باش نعرفوا، خاطر الدار كرية من تحت كرية، واللي كرا الدار من الأول باش يخلطوا له يلزم فيه، باش وصلنا في الآخر كما شفتوا في التقرير أنه المتهم اليوم الرئيسي في هذه القضية هارب خارج تونس اللي أصدرت فيه بطاقة جلب دولية. شنو الرسالة اللي تحب تقولها مدام دولة في علاقة بالمرحومة انتصار اليوم؟ يعني هذا شكون جابه؟ كيفاش يعرف بنتي؟ وحتى نفترضوا انه هو قتلها، علاش يقتل فيها؟ شنو السبب؟ شكون عرفوا به؟ شكون هزها الغادي؟ خاطر المعلومات اللي عندي انا ما هيش متاع، يعني هي مغرر به، يعني فاهمه شكون هزها، هزوها غادي يكولوا واعتدوا عليها، ما هيش متاع مشات بطوعها، ما هيش يعني ما هيش خاطر هيك هبطت اصلا، مش متاع واحد برك، مش بالنسبه ليك هو عمل فيها الجريمه. بنتي مترينيه، هي مترينيه، ماني كانت قادره دافع على روحها، دافع على روحها. يعني الجريمه بالنسبه ليك اكثر من شخص، وهي اكثر من شخص، وجريمه مخطط لها، ماهيش علاش ماتت في الوقت هذاك بالذات؟ علاش قبل يعني قاعده 6 شهور ولا قد من رمضان لاباس، ما صار لها شيء. وقت اللي حبت تروح، وقت اللي قررت باش تروح ديجا بعثت ميساجات لشكون، قلت له راني باش نحب نروح صايي ما عادش نقعد. واكدت معايا اللي هي باش تروح، علاش تموت في الوقت هذاك بالذات؟ يعني انا في مخي نقول اللي هي شايفه حاجه يلزمها تموت باش ما تخرجهاش، وكهو هذا تحليل الحكيم، فماش حتى حاجه اخرى. واضح وهو تحليل ينجم يستقيم مدام دولة سويفي، خاطر الحقيقة كما قلنا احنا سمينا أسرار انتصار، ولكن هو ما زالت فما أسرار أخرى في هذه القضية وما نجموا نوصلوا لها إلا ما نجموا نوصلوا لكل أطرافها كما كانت تحكي تو السيدة دولة، وهذا اللي شكون وكيفاش جاء كيفاش عرفها وقتاش عرفها، ولا اللي كنا نسمعوا فيه، وهذه هي الاتصالات والعلاقات والصديقات اللي فجأة الروايات نتاعهم اختلفت وما عادش يعرفوها وين وكيفاش، يعني فما العديد من نقاط الاستفهام. ديجا العائلة قويلة من الضرب، ديجا الأم والبنات حتى وهم مقابليني واقفين قدام المركز كل واحدة تحكي موضوع. 3 من كل واحدة تحكي موضوع، واحدة تقول لأمها تقول كي بنتي عايشة معايا، والأخرى تقول لا عندها شهرين ماهيش معانا، والأخرى تقول راه ساكنة عندنا، نخرجوا وندخلوا مع بعضنا. هو على كل حال في صفاقس، وهي كانت موجودة في قلب صفاقس، أكيد فما أكثر من شخص شافها تواصل معاها يعرفها. احنا نقدموا نداء اليوم من الحقائق لأي واحد ينجم يقدم معطيات في هذه القضية في علاقة
بانتصار، حاجة تنجم تخلي الأم متاعها توصل لحقيقة شنو اللي صار البنت. هي توا في دار الحق، أما نحب تعرف شنو اللي صار لبنتها الله يرحمها. التواصل معنا عبر رقم البرنامج اللي قاعدين تشوفوا فيه، رقم الحقائق. أي معطى تنجموا تقدموه بطبيعة الحال نضمن لكم أنه هذه المعطيات ما تمشي كان للمصالح اللي عندها علاقة بالنظر في هذه القضية. هذاك رقم الحقائق الأربع للتواصل معنا عبر الواتساب لأي كان عنده معطيات على صار الانتصار السعيدي. بعد ما نشكرك سيدة دولة السويفي على حضورك، ونخليو الرقم نتاع التليفون مع صورة انتصار لأي واحد فيكم يتعرف عليها وينجم يكون عنده معطيات على اللي صار لها. وفي رابع ملفاتنا لليلة ما زلنا في صفاقس، باش نمشيو تحديدا التابارورة، باش نمشيو الغادي باش نحكي لكم على قصة اختفاء قبل أن تتحول إلى جريمة. نحكيو على السيد هذا، نحكيو على محمد الرقيق عمره 29 سنة. محمد الرقيق أصيل سيدي منصور اللي باش يختفي نهار 11 نوفمبر قبل ما يتم العثور على جثته أيام من بعد. في الأثناء وقت اللي عائلته تسأل عليه محمد وينه، فما شكون باش يأكد لهم عبر رسائل باش توصل لهم وأنه قاعد متخبي على أساس يحضر في روحه الحرقة، وبالتالي ينظم في الأمور الحرقة، بل أنه باش يتواصل مع محمد، أو على أساس تواصل السيد هذايا مع محمد وعلى أساس يسأل عليه ويقول له تي وينك، راهم الدار قاعدين يفركسوا عليك. الحقائق الأربع توصل إلى الصور اللي باش نوريها لكم، اللي هي ترجع بينا لآخر لقاء جمع محمد بآخر شخص قابله وهو على قيد الحياة، ثم بعد ذلك الاثنين اختفوا. هذه المشاهد اللي تشوفوا فيها محمد اللي قاعدين نشوفوا فيه لابس الكاسكيت الكحلة، وهذا الشخص هو آخر واحد التقى به قبل ما يختفي محمد ويتلقى من بعد جثة. جريمة في تابارورة، تحقيق مروة محجوب. جثة مطيشة فوق التراب، ما يظهر منها كان ساقيها، عليها آثار طعنات في الظهر وفي أكثر من بلاصة في بدنها. ملامح الوجه تقريباً مشوهة، وعلى بعد أمتار قليلة منها موتور محروق. سيدي منصور صفاقس، السبت 16 نوفمبر 2024. الصور والمعاينات اللي باش تصير على الجثة هذه باش تكشف لغز حير الأمن وأهالي الجهة من أسبوع. لشكون الجثة؟ وشنو اللغز اللي باش تكشفه؟ وشنو ينجم يكون صار للضحية؟ ولاية صفاقس، معتمدية سيدي منصور، كيلومتر 6. باش نرجع بيكم التاريخ الاثنين 11 نوفمبر 2024. المعتمدية اللي تتعرف بهدوءها باش تتهز على خبر اختفاء شاب علاقته كبيرة في حومته، ماهوش متعود يغيب على أصحابه، خاصة عائلته اللي تعرف تحركاته الكل. محمد الرقيق 29 سنة، عامل يومي، أصيل المنطقة، وهو العائل الوحيد الأم بعد وفاة بوه. تحركات محمد معروفة برشا، خدمته وأصحابه وكل شيء في سيدي منصور، وما عنده حتى تنقلات أخرى يعملها خارج الولاية. الاثنين 11 نوفمبر 2024 نهار باش يكون عادي كيما أي نهار في حياة محمد. نهار كامل هو ولدي بحذاء، ولدي قال لي يا ماما راني نحب نرقد، فرشت له في الوسطية ورقدت. بعد يومي راني نحب ندوش، حضرت له ماء وجبت له دبشو، قال لي ماما راني نحب نفطر، حضرت له ما لازم وفطوره وفطر وزيت ونقص.
بعد ما كمل قضاء مع أمه رجعوا الاثنين للدار. قعدوا مع بعضهم شوية، أما الاتصالات اللي جاته أكثر من مرة باش تخليه يخرج. المثلثة متاع القايلة هز الياغورت وخرج، المفروض باش يمشي لدار أخته يوصل لها القضية هذه ويبيت بحذاها كيما متعود. كلمني أنا قال لي يا ويا معي أختي عندك شي 10,000 أني جايك. قلت له محمد شوف عاش خويا كانك معناتها باش تسكر بيه ماك تعرف أنا مصروف الصغار والكل. قال لي لا يا ويا والله أعطيهم لي الليسانس نتاعي. قلت له باهي إجا على أساس خرج من دارنا لداري باش يجي لي أنا. الليل باش يجي، وبما أنه أخته تستنى فيه باش تفقده وتتصل بيه، لكن تليفون محمد خارج نطاق التغطية. النهار باش يتعدى والعائلة بدأت تتحير، الشيء اللي باش يخليها تتوجه للأمن وتبلغ على اختفاء ولدهم. استفقدت محمد خويا كان حتى كي يسكر يجيني هو و10 متاع الليل هكاك 9:30 10. كي فاتت 10 بديت ندخل بعضي. كلمته الحق تليفونه مسكر غدوة الحي زادة، ما حبيتش نقول ليلتها لأمي من غدوة الحي. كلمته قي تليفونه مسكر. كلمت أمي قلت لها يا محمد بيت عندك؟ قالت لي لا. قلت لها بالك شي مشى يخدم ولا بالك قلت لها يا كلم دار خالي بالك بيت عندهم. ما بيتش عندهم. قلت لها يا كلم خالتي بالك خليت تمشي على المعمل بالك شي غادي. مشيت خالتي على المعمل ما فهم حتى حد قالوا راه ما جانيش. حصيله من غدوة الحي نهار الثلاث قلت لها يا زايد ما فما حتى شيء تو على محمد اخرج خبر عليه. مشينا على المركز هذا المركز قال لك برا امشوا على السبيطار. مشينا على المركز هذا مشينا على السبيطار ما فما حتى شيء. قعدنا جمعة كاملة احنا ندوروا ونلوجوا. نهار 2 3 وما فما حتى خبر على محمد الرقيق، لا هو موجود ولا تلقى موتورو اللي خرج بيه. لكن العائلة عندها معلومة وحيدة، هو إنه المتصل أكثر من مرة بمحمد قبل ما يخرج هو صديقه من الطفولة أمي. دخل واخرج والتليفون مسكتش. قال لي يمي راني يسمعني راضي عليا ولا وين ماشي؟ قال لي يا والله محمد أمين راهو يحب عليا. أمين 22 سنة، أصيل نفس المنطقة وصديق محمد من سنين. العائلة الكل تعرفه، وبما أنه يخدم في ليبيا فإنه متعود كل ما يروح يقابله، وهذاك علاش العائلة باش تتواصل معه. كلمته هذا يا محمد أمين قلت بالك شي عنده شي بيه اتصال ولا حاجة. أخي لقيته مسكر كلمه راجلي قال له يا محمد أمين عندك شي فكرة على محمد؟ قال له أنا ما عنديش فكرة عليه، أنا موجود في بنزرت تويكا نجيك أنا نهار الثلاث من غدوة الحي خويا اللي في إيطاليا كلمه. قال له يا محمد أمين خاطر فما شكون جبده محمد أمين وقت اللي هو واقف هو محمد خويا. محمد أمين يطلب في محمد خويا. قال له يا محمد أمين راه فما شكون جبدك عندك يد فيها الحكاية. قال له أنا ما عنديش حتى يد وأني موجود في سيدي منصور، عندك حاجة إجا فضها معايا أني في سيدي منصور. زعما أمين باش يكشف بلاصة محمد؟ لغز اختفاء محمد باش يزيد يكبر بعد المحادثات اللي صارت بين العائلة والشخص المجهول، وبعد ما أمين بعث المساج هذا لمحمد معطيات باش تخلي فرقة الشرطة العدلية صفاقس الشمالية توسع أبحاثها. كلمني قال لي عندك تصويرة الموتور؟ قلت له عندي تصويرة الموتور. قال لي باهي جيب لنا وإجا تصويرة الموتور. مشاو ما عرفش شنية أما هي الدورية اللي مشى. عمليات تمشيط باش تتعمل في أكثر من بلاصة متعود يمشي لها محمد. السبت 16 نوفمبر 2024 منطقة سيدي منصور كيلومتر 6.5. الأمن باش يلقى موتور محمد محروق، وعلى بعد 30 متر منه باش تلقى جثة مشوهة يظهر إنه البحر هزها وجابها أكثر من مرة، ملفوفة بالحشيش وعليها آثار طعنات في الظهر وبلايص أخرى من بدنها. جاو قالوا لنا راه الموتور محروقة من باحذة 80 متر وقالوا لقاو الجثة مدفونة، لقاوها مغطية بالحشيش. خويا قالوا ما عنده جمعة ملي مات مدفون تحت الماء.
ما تنجم تعرف عليه كان من دبشو ديجا. هو ولد عمتي بريسك ابيض وعينيه خضر ما شاء الله، لقينا راسه اكحل بريسك دود ياكل فيه، كرشه مفرقع. حتى المشهد اللي ريته انا بيرسونيلمون معناها تشوكيت منه، مشهد معناها لا يوريك الله مكروه. بطاقة التعريف فسطوشو نصباطو منحينهولو قلاصتو كيف مريولو ما خليولو حتى شيء، دفنوه هكاك بمريول نص يد هيك الدودون صومانش سروال وتجي دفنوه هكاك ما عنده حتى شيء. اللي مشى بيهم اللي جاب بطاقته زاده مفقوده تو خاده تليفونه كيف اسطوشو ما فماش، ما عندوش حتى شيء. المعاينات باش تبدا، وسوايع من بعد الامن يعلن رسميا انه محمد رقيق تقتل، والسماعات باش تبدا. اول معطى باش تنطلق به الابحاث هو اخر اتصال عمله محمد، وبالفعل باش يتاكد انه امين هو المتصل. كي مشينا قلنا اخر مره لقينا النمرو هذايا، اخر مره كلموا حكاو مع بعضهم دقيقتين وبعد ليك غاب حسه. بعد الاتصال هذا محمد باش يقابل واحد من معارفه اللي باش يكشف خيط جديد في الملف. الحقائق الاربع باش يقابل لطفي، اخر شخص باش يحكي له محمد وين ماشي ومع شكون. 6:15 متاع العشيه محمد تقابلت انا وياه في 6 نوفمبر، قال لي راني حاجتي ب 2000. قلت له وانت ايش تعمل بيه من 2000؟ قال لي باش نزيد ل 2000 هذوما باش معناتها قعدت ناقص، عندي 4 كعبات ويلزمني نزيد كعبتين وما عنديش فلوس. عطيته انا ل 2000. قلت له محمد ايش باش تعمل؟ قال لي راني ما نعرفش على روحي، يا نمشي لدارنا يا نمشي لدار اختي. قلت له عندك عباد نمشي نروح لداركم خير. يا اخي قال لي لا مازلت ناقص. يا اخي قال لي باهي تو نشوف روحي. عاد هو كي جا باش يمشي يا اخي انا قلت له ساي باش تمشي لدار اختك ولا وين؟ قال لي لا راني عندي واحد صاحبي وتشوكي منه مستدعيني حتى هو على كعبات بلاش من عنده واني نخمم نمشي ولا. قلت له شنو حكيته هذا؟ صاحبي قال لي هذا ولد قضيتي قديم، عندي مشكله معاه وكل شيء، لكن انا خايف منه متردد. فما حتى انسان بعد تقابل معاه ولا شافه ولا وقع حتى كونتاكت ابار زوز هذوما، فهمتني؟ ومن اللحظه هذيك ديجا معناتها من اللحظه هذيك يمكن انا ناكد لك معناها منين خرجوا من المكان هذايا هزوهش الدار، هزوهش معناها الموقع الجريمه. المعطى هذا باش يخلي الامن يركز على البلاصه اللي عطاه فيها امين موعد المحمد، وحده من الحانات في سيدي منصور، وباش يتاكد الامن انه امين كان بالفعل في البلاصه هذه. نوريكم بصفه حصريه مقاطع من كاميراوات المراقبه. الماضي ساعه متاع القايله اللي تشوفوا فيه هو امين، كيما تظهر المقاطع اكثر من مره يخرج ويعمل اتصالات. الاتصالات اللي باش تثبت المعاينات انها كلها كانت المحمد، الهدف ربما كان استدراجه. قبل بجمعه زاده قال لي يا ويا مسمعني محمد امين هذا يكلم فيا، قال لي اجا نعمل انا وياك قهوه. قلت له محمد فك عليك منه، هذا هكريت المشاكل اللي جات من جرتك عش خويا من جرته عش خويا فك عليك منه. قال لي لا يا ويا ما هو شرا كربه هو، وقال لي اجا نعمل بيك دوره. تسلم ودي ما تمشيلوش كان راضي على امك. قال لي يمي بيناتنا الو. استدرجوا بما انه هو محمد يشرب، استدرجوا قال له هو نهارتها ما عندوش فلوس، قال له اجا خلص عليك، اجا معناها نوفر لك كل المستلزمات انك تعمل الجو. الحقيقه مشى وللاسف مشى نهارتها. 26 دقيقة باش يوصل محمد، أقل من ساعة باش يقعدوها مع بعضهم، و7 و3 دقائق كيما تشوفوا باش يخرجوا الاثنين من البار. والشهادات اللي تحصلنا عليها تقول إنه طلب منه يكملوا القعدة في بلاصة أخرى. وهذاك علاش محمد وامين باش يشدوا ثنية هذه لسيدي منصور وتحديداً تبارورة، بلاصة خالية ينجموا يقعدوا فيها وما يشوفهم حد. وما كانش في بال محمد إنه القعدة هذيك باش تكون له آخر قعدة في حياته. معطيات الحقائق الأربع اتأكد إنه بداية الجلسة كانت عادية حتى لين تفكروا خلافات قديمة. سايب علينا دي برا الشحن بالشيء ليه سايب. سرقش هذا محمد امين 9 ملايين و200 هكا حاجه كيف ما هكا. كي سرق 9 ملايين و200 عرفوا تفقدهم هكا الفلوس،
أول حاجة زاد محمد أمين مشى لمحمد خويا، جاء قدام الكاميرا ويحكي مع محمد خويا، كي عرفوا تفقدش الفلوس رجع لشي الكاميرا نتاعو، شافوا واقفين حدا بعضهم، مشى عيط لمحمد هما زوز عيط لهم للمركز. اخي محمد خويا شد عليه قال له انا راني ما هزيتش، هو جاني وقال لي راني انا هزيت العرفي هكا وهكا، قعد شي هكا 5 سنين هكاكا، هو شد الحبس عليهم هذوكم الفلوس 8 شهور 9 شهور. شهدت محمد ضد أمين في قضية سرقة من 5 سنين باش تخلي صديق الطفولة يتقلب على صاحبه. معطيات الحقائق الأربع اتأكد إنه الأمور صارت كيما هكا. الخلاف باش يبدأ بتبادل عنف، وبعدها أمين باش يطعن محمد برشا مرات، 6 طعنات في الظهر والقلب والصدر وبلايص أخرى في بدنه كانت كافية باش تخليه غارق في دمه، وأمين باش يهرب. وبالطبيعة المساج هذا اللي بعثه كان الهدف منه إنه يبعد الشبهات عليه ويوهم العائلة إنه محمد باش يحرق. ومن وقتها أمين أصبح المتهم الرئيسي، وبعد أيامات من البحث والسماعات والمعاينات الفنية وبعد حجز أداة الجريمة، فرقة الشرطة العدلية بصفاقس الشمالية باش تحصر الشبهة فيه وتدرجوه في التفتيش، لكن لليوم أمين مازال في حالة فرار. هكا نكون وصلنا لنهاية الحقائق الأربع بالنسبة لليلة. شكرا لكم جميعا على حسن المتابعة والاهتمام. شكرا لسينياتوراش على ملابس الفريق. ألقاكم إن شاء الله الجمعة الجاية بحقائق جديدة. ليلتكم زينة. صباح على خير.